نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد بسم الله الرحمن الرحيم مرحبا بكم في لقاء جديد من لقاءات دروس اللغة العربية تحت أشراف أكاديمية الجوهري. أخوكم في الله عاطف جوهري. درسنا اليوم حول موضوع نحن نتكلم وندرس ونتعلم اليوم حول موضوع حوار بين المعلم والطالب. هذا الحوار بين المعلم والطالب، مثلا المعلم يسأل والطالب يجيب، كيف يسأل المعلم وكيف يجيب الطالب وكيف يكون الحوار بينهما؟ اليوم سوف نتعلم أسلوب هذا الحوار. المعلم: أحمد وبلال، فليسمع أحدكما الآخر. مثلا يا أحمد بلال فليسمع أحدكما الآخر. أسمع يسمع إسماع، هذا من باب إفعال سنانة. فليسمع أحدكما الآخر يعني أن يسمع أحدكما الآخر. فليسمع هذا أمر غائب. فليسمع أحدكما الآخر، تم میں سے ایک دوسرے کو سنائیں. احمد و بلال يجيبان حاضر يا معلم، حاضر أي طيب. سوف يعني مثلا سوف يسمع أحدكما الآخر. أحمد: أسمعني أولا ثم أسمعك. أسمعني، هذا أسمع يسمع إسماع يعني من باب إفعال فعل أمر. أسمعني، أسمعني أولا، أنا أي مثلا اقرأ أنت، أنا أسمعك، أنت تسمع يعني تسمعني. أسمعني أولا اقرأ أنت، أنا أسمعك، ثم أسمعك يعني ثم يعني مثلا أنا أقرأ وأنت تسمعني. پہلے آپ مجھے سنائیں پھر میں آپ کو سناؤں گا. اتفقنا. مثلا هناك رجلان يتكلمان حول موضوع ثم بعد ذلك وهما يتفقان على أمر واحد، فهكذا يقال اتفقنا. اتفقنا. ولكن عليك أن تكون يقظا ومنتبها. عليك أن تكون يقظ. يقظ مفرد، جمع أيقاظ. أيقاظ أو يقظ يعني أيقاظ جمع، يقظ مفرد. يقظ يقال مثلا رجل ذكي فطن، يقال له رجل يقظ يعني حذر وتنبه للأمور، يعني أيقظ نفسه ونبهه، يقال يقظ. وهذا من باب سمع يسمع. يقظ ييقظ يقظا ويقاظة، يعني معنى يقظ من نومه أي صحى، وأيضا يقظ مثلا حذر وتنبه للأمور. مثلا هناك هذا رجل يقظ أي متنبه محذر، و يعني في كل حين تجده مستعدا لهذا الأمر، مستعدا يعني. وأيضا هذا يستعمل من باب كرم يكرم. يقظ ييقظ يقاظة، معناه أيضا انتبه استيقظ أي تنبه تفطن حذر للأمر. يقال رجل يقظ أي حذر فطن متنبه مترقب كل حركة، يقال له يقظ. ولكن عليك أن تكون يقظا، آپ بیدار ہوں. ومنتبها، منتبه معنى أيضا يقظ نفس الشيء يعني بیدار.
في الأردية يقال يعني بيدار. انتبه ينتبه انتباه من باب انفعال. منتبه يعني رجل منتبه يقظ فطن يعني منتبه حاضر الذهن يقال له منتبه. طيب وأرجو منك أن تراعي مخارج الحروف. وأرجو منك أن تراعي مخارج الحروف. ولكن أرجو منك لیکن میں آپ سے امید کرتا ہوں کہ أن تراعي مخارج الحروف. راعى يراعي يعني مراعاة يعني معناه يعني رعاية کرنا. يعني راعى الأصول يعني أو القوانين يعني احترامها لم يخالفها. أي أرجو أن تراعي أي أن تحترم مخارج الحروف. سأبدأ بسورة النبأ. سأبدأ بدأ يبدأ بسورة النبأ. سورة النبأ سے شروع کروں. أخطأت أعد مثلا هناك ثم بعد ذلك هذا الطالب يعني أحمد بدأ بسورة النبأ الآن هو يقرأ في أثناء القراءة هو مثلا أخطأ وأحمد يقول أخطأت. أخطأت أي أخطأ يخطئ يخطأ. أعد قراءة الآية مرة أخرى. أعد قراءة مثلا الحافظان مثلا حينما يسمع أحدهما الآخر وهو يقرأ وأثناء القراءة إذا أخطأ أحد ويقول الآخر أعد قراءة الآية مرة أخرى. أعاد يعيد إعادة من باب إفعال إعادة کرنا. آیت کو دوبارہ پڑھیں. يا أخي أمهلني قليل كي أتذكر. يا أخي أمهلني قليل. أمهل أمهل يمهل إمهال يعني مهلت دینا. أمهلني قليل كي أتذكر. كي أتذكر. تذكر يتذكر تذكرا معناه يعني یاد کرنا يعني ذكره. تذكر يتذكر تذكرا يعني تذكر أيامه الماضي يعني أعاد تصورها إلى ذاكرته يقال له تذكر. وأيضا ذكر يذكر التذكير يعني یاد کرانا. أمهلني قليلا كي أتذكر. متى تريد مني أن ألقنك إن أخطأت أو توقفت. متى تريد مني متى تريد مني أن ألقنك إن أخطأت أو توقفت. مثلا الحافظ إذا قرأ وهو يقرأ ويسمع وقال متى تريد مني أن ألقنك. مثلا هذا كلام ألقنك. لقن يلقن تلقين من باب التفعيل. يقال مثلا لقنه الكلام ألقاه إليه ليعيده. ألقاه إليه ليعيده. وأيضا مثلا كما ورد في الحديث لقنوا موتاكم شهادة الله إله إلا الله. أي يعني نطق أمامه بالشهادتين لينطق بهما. وأيضا لقنه المدرس أي فهمه إياه بعد إلقائه وإعادته. يقال تلقين کرنا بار بار پڑھانا کسی کو بتا دینا. ان اخطأت او توقفت. توقف يتوقف توقفا اس کا معنی ہے التوقف کرنا. توقف في المكان مثلا إذا مثلا تمكث وينتظر يقال توقف. وأيضا امتنع وكف عن العمل يقال توقف ويتمكث وانتظر. مثلا توقف في مكانه يعني فلان يتوقف في مكانه أي لا يتحرك ويتمكث فيه. وأيضا يقال توقف على الأمر يعني تشبث عليه. وأيضا يقال توقفت عقارب الساعة أي تعطلت.
يعني وقفت بلا عمل. لقني إن أخطأت بعد هنيئها. هنيها لقني إن أخطأت بعد هنيها. مثلا إن أخطأت لقني بعد هنيها. هنيها يقال لحظة قليلة، وقت قليلة، يقال له هنيها، يعني لحظة قصيرة يسيرة، يعني وقت قصير يقال له هنيها. حسنا ابدأ ولا ترتبك، ولا ترتبك. ارتبک یرتبک ارتباک، یعنی بات کو خلط ملط کرنا. یعنی یرتبک معنی یختلط، یعنی يختلط الكلام ويدخل في كلامه، ثم بعد ذلك يذهب في موضوع آخر، ثم يدخل في موضوع آخر، يقال له ارتبك في الكلام. يعني ابدأ ولا ترتبك. ها قد أسمعتك الآن، ها قد أسمعتك أي اسمعتک سنا دیا. فالآن دورک، اب وقت آ گیا، یعنی دورک اب جو ہے وہ آپ کا نمبر آ گیا. دورک یعنی آپ کا نمبر. یقال له فی العربیہ دور، دوری یعنی میری باری، دورک یعنی آپ کی باری. وجمعه أدوار. أحمد عندك خطأان وقد توقفت 3 مرات. عندك خطأان، 2 غلطیاں. وقد توقفت 3 مرات، 3 بار آپ نے وقف کیا. كم خطأ عند بلال يا أحمد وكم مرة توقف؟ المعلم الآن يسأل كم خطأ عند بلال يا أحمد وكم مرة توقف؟ أخطأ مرتين وتوقف 3 مرات. أتقن حفظك. أتقن حفظك یعنی أتقن حفظك یعنی اپنے حفظ کو جو ہے وہ مضبوط کر لو. يعني حفظي غير متقن، يعني ليس يعني كامل. أتقن يتقن، إتقان هذا من باب إفعال، معناه يعني أحكم، يعني مضبوط کرنا. إتقان. أتقن حفظك يا بلال، بلال اپنے حفظ کو مضبوط کیجئے.